معكم رندا من قناة Different Moment Channel على اليوتيوب. كتير عم نسمع أخبار مختلفة بالنسبة لمصدر الوباء اللي هو مكعي العالم جميعا. المطارات مسكرة، الدول مثل ما هي مستنفرة، يعني ما في حاليا نظام عالمي عم بيخبر الناس الحقيقة الكاملة، وما في ترابط وما في تحالف وما في برنامج محدد ومترابط وبالنسبة للدول بين بعضها، يعني كل دولة اللهم نفسي. عم نسمع أخبار مختلفة بالنسبة أولا لمصدر المرض منين إجا. طبعا الدولتين الكبار سوبر باورز اللي هن الصين وأمريكا حاليا عم بيلوموا بعضهم وعم بيزتوا الاتهامات على بعض. الصين بتقول انه امريكا هي اخترعت المرض بمختبرات بامريكا، وفي البروفيسور اللي هو اخترع الفيروس نزل على الصين، ومن هناك نشر الفيروس بالصين بالتحديد من مدينة ووهان لحتى يحطوها بظهر الصين. وهذا الشيء بسبب الحرب الباردة هلا بين الصين وامريكا، عندهم اسبابهم. طبعا امريكا بتقول انه الصين بمختبراتها بمدينة ووهان اللي هي في موجود فيها اكبر المختبرات البيولوجية بالعالم. هي امريكا اصلا تشتري ادويتها من الصين، فعم يتهموها انه الصين طلع المرض من عندها من المختبرات. وفي ناس عم بتقول انه الوباء والفيروس طلع من سبب اكل الحيوانات عندهم مثل ويت ماركت بووهان، هيك قالوا. هالحيوانات هيدي عندها الفيروس، والانسان صار ياكل الفيروس وبعدين صار يعدوا بعض. وامريكا بتهم الصين انه هي خبت عن العالم الوباء وانتشاره اول فتره ما كان بدهم يحكوا. يعني نحن حديثنا انه كان امريكا ولا كان من الصين عم يتلاعبوا بحياتنا من جميع جهات، حياتنا الاجتماعية والاقتصادية وحياتنا النفسية، صحتنا النفسية. يعني أنا بشكل خاص، يعني رأيي الخاص، أنا ما كتير مصدقة المرض إنه هو خطير جدا مثل ما هن بيقولوا، وما بعتقد إنه أي شخص حينصاب بالوباء إنه حيموت، وما بعتقد إنه كان في لزوم يسكروا العالم، يسكروا اقتصاد العالم، يشت داون الايكونومي، يهدوا اقتصاد العالم وهالدول كلها تستنفر وتسكر حدودها، ويؤمروا الناس انه تسكر اشغالها ومتاجرها وتقعد بالبيت وتخسر اشغالها، وانه هيدا المرض ما بيتطلب ردة الفعل الكبيرة. يعني إذا نحن رحنا على الفاكتس، يعني الوقائع، هو هيدا المرض أقل مرض خطورة وأقل مرض الناس ماتت بسببه من وقت 1918 الاسبانيش فلو. هيدا الفيروس هلا بالذات اللي احنا هلا عايشين فيه هو أقل فيروس ماتوا ناس منه. وهالإحصائيات اللي عم بتشوفوها على التلفزيون، كل الناس اللي عم تموت هلا بيقولوا لكم هيدا مات من الكورونا، بس هو مش من الكورونا بس، يعني مش انه الكورونا هي اللي قتلت الشخص. الاشخاص اللي عم بيموتوا هن اشخاص عندهم 100,000 مرض ومرض بجسمهم وجسمهم ضعيف جدا، وكانوا رح يموتوا من امراض مختلفة، وعم بيموتوا من البكتيريا. لما انصابوا من الكورونا، الكورونا بتسبب انه يفوت يعني ينصابوا بنوع معين من البكتيريا، وهذا هو سبب الموت. الارقام الاحصائيات اللي عم تشوفوها على التلفزيون كلها عم بيوهلوا فيها، مضخمة جدا. كتير ناس عم بتقول انه ما في لزوم انه يأمروا الناس امر، يعني الحكومات عم بتطالع قوانين، يعني قانون دولة، انه اذا حدا طلع من البيت
وما اتبع قوانين الدولة بياكل ضبط. كان من الأولى إنه يتركوا خيار الطلعة من البيت، وإنه يفتحوا الناس متاجرهم، يخلوه فولنتري. يعني الشخص إذا بده يطلع من البيت ويفتح متجره يصطفل. الشخص اللي حابب يقعد بالبيت ويحمي حاله يقعد بالبيت. بس يعني الناس، نحن منا أولاد صغار، يعني الناس اللي هي مريضة بتقعد بالبيت على كل الحالات. يعني إذا أنا مريضة ومعي الإنفلونزا أو أي مرض، ما حأتحدى دول وأتحدى العالم وأطلع على برا وأقول لهم أنا بدي أروح أشتغل وأنا مريضة. يعني حضلني بالبيت على كل الحالات. وفي أشياء غريبة عجيبة عم تحصل. كلنا سمعنا برئيس مؤسسة مايكروسوفت اللي هو شاطر كتير بالكمبيوترز بالتكنولوجيا. نعرفه نحن مين هو. يعني هو منه طبيب ولا انه باحث بالصحة. هو وظيفته CEO لشركة مايكروسوفت. أكتر شيء هو عم يطلع بالميديا وعم يحكي بالمرض، وإنه الحل الوحيد خلص من الوباء هو إنه كل سكان الكرة الأرضية يطعموا. وجيس وات، يعني احذروا، إنه تبين إنه هو اللي بده يبيع الطعم. يعني هو منه طبيب، شو له علاقة بالطب، وشو عرفه بالمرض، وشو عرفه بالطعم إذا هو منيح، إذا هو مفيد. فتبين إنه هو اللي حيتبنى عملية بيع الطعم. يعني حيعبي جيبته مليارات وتريليارات من الدولارات. من المعروف إنه هذا المرض، أي مرض، الناس بتطعم، بس مش معناتها إنه المرض اختفى. يعني هذا المرض ما حيختفي خلص، متى ما انتشر بين البشر بضل موجود. ونحن علينا إنه أجسامنا تتأقلم مع المرض، ونظام المناعة اللي عنا هو اللي بيحامي عنا وبيرفضه. فمثل ما هو عم يحكي مش مزبوط إنه الحل الوحيد هو الطعم، أبداً. بالعكس، بيقولوا إذا الشخص إجاه المرض وصح منه، معناتها جسمه صار عنده مضادات لهيدا المرض. فشي غريب عجيب. يعني هذا الشخص شو بيفهمه بالطب وبالصحة، وشو بيفهمه نحن شو يعني بيفيدنا وشي ما بيفيدنا، وليش هو عم يحكي باسم العالم كلها. وين الأطباء؟ يعني ليش ما عم شوف على التلفزيون طبيب مثلا من منظمة الصحة العالمية طالع على التلفزيون وعم يحكي إنه نحن شو هو اللي بيفيدنا بهيدا الوقت؟ ليش رئيس شركة تكنولوجيا وكمبيوترز عم يحكي؟ مش انتو يعني ما حدا شافها انه هي شغلة غريبة ولا بس انا؟ والله العليم هن شو في براسهم. في شغلة جديدة كمان سمعتها، انه صاحب شركة مايكروسوفت بكل طعم قال بده يكون في شريحة إلكترونية هي عبارة عن الاي دي للشخص، بتحل محل مثلا إذا بدك تروح على البنك تسحب مصاري، بتكون هيدي الشريحة بالإيد الشخص، بتحل محل التليفون أو الاي دي أو كارت البنك. والأحلى من هيك إنه هن يعني شركة مايكروسوفت أو اللي هن قيمين على التكنولوجيا بدهم يتحكموا بالشريحة اللي هي بقلب جسدنا. يعني هن فيهم من مراكز تحكم يعطوا مثل شيفرات أو يبعتوا كود لنا نحن من خلال الشيفرة اللي بإيدنا، بيأمرونا فيها نعمل شيء هن بدهم إياه. يعني ممكن يقولوا لنا روحوا سرقوا كذا، روحوا انتحروا، روحوا قوموا بهالعمل المعين. يمكن يسرقوا منا معلوماتنا نحن. يعني بدهم يعرفوا كل شيء عن الإنسان من خلال هالشريحة اللي بدها تفوت على جسم الإنسان من خلال الطعم. يعني أنا ما عم لاقي يعني رابط. شو هو الرابط إنه نحن هلأ مأثرين بفيروس مرض، وشو له علاقة الطعم إنه يحطوا فيه شريحة حتى نحن يصير عنا الاي دي، إنه بتصير سهل الأمور علينا؟ يعني أنا ما عم بفهم.
ليش هاي بدها تكون مع هاي؟ نسمع كتير بالنسبة لخطورة الماسك، الكمامة اللي بحطوها الناس على وجههم. هلا صار يعني أنا شفت هديك المرة مرة بالسيارة لحالها ما في حدا معها، سايقة السيارة وحاطة كمامة. طب إنه ما حدا معك بالسيارة، أنت ما حتعدي حدا، ما حدا حيعديكي، ليش حاطة الماسك بقلب السيارة؟ كتير خطورة من الماسك. هلا عم بينبهوا إنه كتير ناس عم بتموت من وضع الماسك من الصبح لعشية. ثاني أكسيد الكربون عم بيضل بمحله بمنطقة الماسك، يعني بين الماسك وبين أنف الإنسان، وعم يرجعوا يتنشقوه. هلا اللي عنده أمراض تنفس هدول دغري عم بيأثر عليهم مرض الماسك، عم بيأثر عليهم الماسك وعم بيموتوا. وعم بيقولوا إنه ما ضروري الماسك يعني لبس من الصبح للعشية 24 ساعة، يعني وقت يكون في مثلا إنسان مضطر يروح على محل فيه تجمعات وخايف على حاله يلبسها هالنص ساعة ساعة زمان وخلص اشتهى. وقت يكون بالبيت مع أهله، وقت يكون مثلا بمحل عم يسايق السيارة لوحده، ما في لزوم للماسك للكمامة. نفس الشيء مثل الكفوف، الجلافز البلاستيك. ياما هلا عم بيشوفوا الكفوف مسلوطين على الأرض. طب هلا هيدي الكفوف مثلا إذا هي افترضنا فيها الفيروس، حدا معه الفيروس ولابس الكفوف وشلحهم على الأرض، العامل التنظيف ما بده يشيل الكفوف، طب الاشخاص ما بدها تشيل الكفوف من الارض، بركي هن كمان تاثروا. وليش الكفوف عم يزتوها على الارض؟ واصلا الكفوف ما بتحمي، ما بتحمي ابدا. اللي بيحمي هو انه نشغل عقلنا ونعرف الحقيقه، وما نوهول وما نصدق كل شيء بنسمعه على التلفزيون. ان شاء الله تكونوا بصحه جيده طول الوقت. ان شاء الله بكون معكم عن قريب different moment. ما تنسوا تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب and share.